السلام عليكم، لاباس عليكم؟ كلشي بخير؟ نتمنى على الله تكونوا بخير وعلى خير. الوغ من بعد هاد الدروس كلهم اللي درناهم على لي زارتيكل دو كوزين او لي زاكسيسوار ديال المطبخ، ما نوقفوش غير هكذاك بلا ما نشوفوا اشنو خدمنا. دونك انا داكشي باش قلت اليوم غادي نحاولوا باش نديروا اون بريزونطاسيون جينيرال على دوك لي زارتيكل كلهم اللي صاوبنا، وهذا الشيء اللي غادي نشوفوا في هاد لا فيديو ديال اليوم. الوغ نتفضلوا ونشوفوا هاد لا بريزونطاسيون. الوغ لونسومبل ديال لا كويزين اللي صاوبناها هو كله هانتوما كما كتشوفوا. حنا غادي نشوفوا بالديتاي كل حاجه بوحدها. دونك هنايا نبدا من هنا من الاول. هذا هو بورت سيرفييت ياك، وهذا سي ان بورت بلاطو. راه حنا ما درناهش، ولكن دابا انا غادي نهضر لكم عليه شويه. داكوغ. الو هنايا عندي هادو لي غاليت دو شيز، هما الكليسات ديال الكرسي. هنا عندي هذا فوق الميكرووند اللي كنا صاوبنا، وهادو السكان ديال هذا الساك ديال البلاستيك، وهذا الساك ديال القطبان. هاد لي 3 بياس هادو عندك لوغو، وعندك هذا فين كنديروا لو بريكي هاد سو فورم دو بوا على شكل ديال بويده، وهذه اون مانيك اللي كتمشي مع لوغو ديال الفران. هادو الطبيقات اللي صوبنا، هادو القويطات ديال الثلاجه. هما درت جوج ديال القويطات ديال الثلاجه، ودرت واحد طويل ديال الفران. الوغ هذه الطابليه ها هي. الوغ الطابليه راني درت ليها الوريدات، هادو درت كلها 3 ديال الوريدات في الجيب، وهنايا الفوق درت ليها وريدات. هنايا في الصدر درت عاوتاني حتى هي 3 ديال الوريدات. هكذا جات الطابليه. وهذا سي ان ساك ابا، ساك ديال الخبز. حتى هو راه ما درناهش في توتو، ولكن راه هو ساهل، حتى هو غادي نهضر لكم عليه. صافي. وهذه خلاص راه فوق الثلاجه ها هو. وهنايا عندنا لا ناب، لا سور ناب ولا سو ناب، لي سيرفييت. هنا زدت واحد اون بواط ديال لي بوشوار، دونك هادي راه كنا شفناها. هنا درت هادو واحد الدويورات، درتهم هكذا غير ديكور، نحطوهم فوق فشي بلايصه فين بغينا نحطو عليهم شي حاجه في الكوزينه. وهذه حتى هي كنا درناها. الوغ هنايا درت فيها فيطات. صافي. دونك البنيدر كلها هو كيفاش جا داير. وهذا خلاص لو ريدو به بالقبيطات ديالو. صافي. فوالا. دونك حنا درنا جوله كلها على لي زارتيكل دو كوزين اللي صاوبنا. الوغ من بعد هاد لا بريزونطاسيون اللي شفنا دابا ديال لي زارتيكل دو كوزين اللي صاوبناهم جميع هنايا، كاينين بيناتهم دي زارتيكل اللي ما درناهمش، ما درنالهمش درس. انا شفت بانهم ما يستحقوش باش ندير عليهم كاع درس. دابا انا غادي نوريهم لكم، وغادي نحاول نشرح شي شويه فيهم، ولا كان شي ارتيكل من هاد لي زارتيكل اللي غادي نوريهم لكم دابا بغيتوني باش ندير عليهم درس نديرو، انا مستعده. صافي. الوغ دونك ما بين هاد لي زارتيكل هادو كاين لو ساك ابا. الوغ لو ساك ابا ها هو كما كتشوفوا كيفاش داير، جا بحال الشكل ديال اون بورس، ودرت له هنايا قبيطه جديده، وهنايا خلاص حزين باش جمعته. وهنا لداخل درت له ان روفير، وهنا درت لاستيك باش تجمع ليا شويه، وعاد جمعته بهذا لو ريبون هذا من التوب. الوغ الخياطه ديالو راها اكزاكتومون بحال واحد لا بورس راه كنا درناها ديال فين درنا فيها التسبيح. داكوغ. دونك اكزاكتومون باغي. صافي. ولكن كيف ما قلت لكم الا بغيتوني ندير لكم توتو نديرو. الوغ اشنو كاين اخر؟
كاين هاد لو بورت بلاتو. بورت بلاتو اللي تيجي على هاد الشكل هذا. الوغ بالنسبه لهاد لو بورت بلاتو انا عندي هنا جوج ديال الطريفات طوال اللي فيهم 20 سنتيمتر في العرض على متر و40 في الطول. كنجي كل طرف وكنجمعو بخياطه. فوالا كيولي لي هكا دائره مجموع بخياطه. هنايا لقي دوك لي دو بو ديال الطرف الطويل، لي دو بو هادوك جوج الاخرين ديال الطرف الطويل كنلقيهم بخياطه بهاد الخياطه هكذا اللي مفينيه بحال هكذا صافي. ومن بعد كنجي لهاد البلاصه هنا وكنبدا البي وكندير البي الداره كلها من هاد الجهه ومن هاد الجهه. وهاد الشيء كنديرو للطريفات بجوجهم صافي. ومن بعد وهما داخلين في هاد لانو راهما ما غاديش يتحركوا لي. ومن بعد كيعطيني هاد المنظر بحال هكذا. دونك راه ماشي شي حاجه اللي صعيبه. فوالا. وهذا كندير فيه لي بلاطو، كندير فيه لي سيت دو تابل. دونك كاع داكشي اللي عندي في لا كويزين بقى غير محطوط ليا كنجمعوه هنايا وكنعلقو. منها كيعطي منظر، منها كيهنيني كاع داكشي ما يبقاش محطوط ليا فوق البوتاج. الوغ بالنسبه للتعليقه هنايا يخصني ندير شي حاجه اللي فريمون سوليد. مثلا دوك ديال دوك الكويرات ديال الخشب نزيرها مزيان، نديرها في الحيط ملي تكون لاصقه مزيان تكون سوليد باش يمكن ليا نعلق هذه وتهز ليا شحال ما بغيت من لي بلاطو، ما طيح ما حتى شي حاجه صافي. دونك هذا بالنسبه للبورت بلاطو. الوغ شنو كان زايد عاوتاني؟ كانوا زايدين هاد لي زارتيكل هاد لي 3 بياس. الوغ هذا لو غون دونك راه باينه الخدمه ديالو ياك. دونك هنايا خصك غير ان باترون ديال لو غون ديالك ترسمي غير على يدك ولا تاخدي من ما بغيتي، راه ماشي شي حاجه اللي صعيبه. وكديري لهم جوج طراف. هنايا جوج طراف عندنا نديروا لهم الماتلاسي وليبونج باش يجيو غليظ. وكنخيطهم من هنا هكذا، نخيطو كله وكندور عليه البي. ومن بعد نجي لهاد الفتيحه هذه هنايا وكندير لو بي هنا وكنخلي هاد الخريصه هذه باش نعلق منها صافي. وهذا الشيء نديرو من بعد ما انني نكون درت واحد الطريف ديال الزواق هنا، غير زوقته هنا. ومن بعد كندير وريضه وكيعطي لي لو غون بحال هكا. وكاين هاد المانيك اللي كتمشي مع لو غون. دونك حتى هي راه ماشي شي حاجه اللي داكوغ. دونك حتى هي درت ليها الماتلاسي والبونج ودورت عليها بالبي ودرت لها واحد الخريصه هنا باش تتعلق. وكاين هذه ديال لو بري، هذه سو فورم ديال نقاسه. نقدر ندير نقاسه، نقدر ندير تفاحه، نقدر ندير لا فورم اللي بغيت. انا واخده هاد لا فورم هذه ديال نقاسه سو فورم دو بوا. الوغ هذه درت ليها جويبات هنا وكندير فيها البريكي، نديرو فيها الصفاره ديال لي كوكوت، نديرو فيها المهم باش ما يبقاوش غير تالفين. كنديروهم هنايا وكنعلقوها او ميم طون كتعطينا ديكور زوين في لا كويزين داكوغ. دونك فوالا. وهادو هما اللي زدت. وهادو خلاص كنا صوبنا بحالها. هادي درت فيها فيطات وزدت كذلك هاد لا بواط، هاد الكوفر بواط ديال لي مشوار درتها حتى هي باش تمشي ليا مع المجموعه. وجيت وصوبت عاوتاني واحد لي دو رون بحال هكذا. هاد لي دو رون نحطهم فوق البوتاجي ولا فوق شي طويله عندي في لا كويزين ولا. الوغ فوق البوتاجي نحط عليها مثلا واحد لا بونبونيير ديال ولا لو بوكال اللي يكون دايره فيه لي بات مثلا كتعطيني واحد البريدر فيه، اولا نحط عليه واحد اباري ميناجي عندي في هذا شي روبو ولا شي حاجه نحطو عليها. دونك منظر. دونك درت جويجات، هذه وحده في هذا اللون وحده في هذا اللون. الوغ بالنسبه لهاد لي زارتيكل اللي تيكونوا هكا دايرين
واحد المشاركه معنا راه طرحت لي واحد السؤال في الكومونتير، ومازال غادي نهضر لكم على لي كومونتير ان شاء الله توتالور. قالت لي بانها كتلقى صعوبه باش تخيط مين تكون عندك شي ارتيكل هكذا دائري، العطفه ديالو كتجي صعيبه. فعلا العطفه ديال شي حاجه دائريه كتكون صعيبه. داكشي علاش حنا في لا ديكوراسيون ديالنا حنايا الديكوراسيون كلها، ديكوراسيون لي زارتيكل ديال الدار كلها اللي كنديروهم حنايا كنفضلوا نخدموهم بالبي. البي كيعطينا اون بون فينيسيون، كيجينا المنظر زوين والدائره كتبقى دائره. الوغ في لي ناب في كلشي كنفضل ندير البي. من تيكونوا عندي دي زارتيكل هكا صغار الوغ كنديرهم كندوبلهم، كندير دو رون، كندير لهم خياطه لداخل وكنقلب وكتبقى ليا الخياطه دايره مزيانه وكيجيوني عليها دو فاس. ولا بغيت باش نشيك عليهم كنزيد عليهم اون دونتيل في الداخل. الوغ الا ما بغيتش ندير لهم هذه القضيه هذه نقدر غير نطوي، ولكن غادي تجيني شي شويه صعيبه. سي نورمال، مي نمشي نسير معاها في لا ماشين بشويه بشويه حتى كتجيني واحد الدائره. الوغ بعد النوبات ما كتخرجليش مزيان بزاف كنجي وكندير عليها اون دونتيل باش نكاموفلي هذاك لي زيرور اللي كيكونوا عندي كاينين. اولا نجي وكنجيب كندير غير طويه وحده على القدام غير صغيره غير بحال هكذا عليها كلها، ونجي فوق منها وكنحط لا دونتيل، نحط اون دونتيل بحال هكا فوق منها. دونك كتجيني دايره كلها وكتجيني مفينيه. دونك هادو هما لي ميثود اللي يمكن ليا نخدمهم على شي حاجه دائريه باش كتجيني مفينيه، سورتو هاد لي تروك لي زارتيكل دو ديكوراسيون. الوغ بالنسبه للخياطه ولا بالنسبه للكسوه ولا هذيك حاجه اخرى، مي بالنسبه لا ديكوراسيون انا كندير هاد لي فاسون هادو اللي وريتهم لكم دابا صافي. دونك فوالا بالنسبه لهاد لي زارتيكل اللي زدنا. وكنت بغيت نقول لكم غير على لي كومونتير. الوغ تيجيوني دي كيسيون بزاف لي كومونتير، وكل كيسيون كل كومونتير كنجاوب عليه بكومونتير. دونك راني كنجاوب على كاع لي كومونتير اللي كتسولني على شي حاجه راني كنجاوبها. داكوغ الوغ قلت من هنا لقدام بون لي كومونتير غادي يكثروا حيت لي زابوني كيكثروا تبارك الله وهذا، دونك غادي يكون عندي صعوبه باش نجاوب على لي كومونتير كلهم. وانايا ما نبغيش شي كومونتير يجيني وما نجاوبش عليه، امبوسيبل. غادي نقراهم كلهم وغادي ندير اون ليست وغادي تنجمع واحد الكميه ديال لي كومونتير، وغادي نجي وندير ان توتو، ندير درس ماشي درس، ندير فيديو ونجاوب على لي كيسيون كلهم. الوغ حطوا لي لي كومونتير، حطوا لي لي كيسيون اللي بغيتو وانا غادي نجاوبكم عليهم. دونك غادي تكون هاد الطريقه هذه من هنا لقدام ان شاء الله. دونك فوالا بالنسبه لهذا الشيء. باغ كونطخ بالنسبه للطابليه نشوفوا كيفاش جات دايره ملبوسه. الوغ بالنسبه للطابليه هي كيفاش جات. الوغ هنايا درت ليها وريدات، وحده هنا وحده هنا وحده في الوسط، وفي الجيب كذلك درت ليها وريدات، وفي الظهر هيا كيفاش جات دايره. هنايا عندي كروازي وهنا حسنتها بواحد الوريده وجات بهذا المنظر هذا. فوالا الوغ فوالا حنا وصلنا للاخر ديال لا فيديو. من بعد هاد لا بريزونطاسيون هادي دابا غادي نجي ونوقف لي كور ديال لي زاكسيسوار دو كويزين هنا، من غير الا كان عندكم شي طلب اولا كان عندكم شي دوموند كونسيرنو هاد لي زارتيكل اللي ما صوبناهمش جميع اللي وريتهم لكم دابا. الا كنتو باغيين نصوب شي حاجه منها انا مستعده باش نصوبها، حيت دابا خصنا نوقفوا هاد لا سيري باش نبداو اون اوتر سيري ان شاء الله مورا العيد. ولكن هذا سا نومبيش با باش باننا ما غاديش نبقاو نديروا دروس على لي زاكسيسوار دو كويزين، لا ان شاء الله
حيت كاين ما يدار في هذا، كاين دوطخ موديل، كاين طرق اخرى ديال الخدمه، كاين بزاف حويجات اخرين اللي نقدروا نصاوبوهم ان شاء الله، غادي نشوفوهم من بعد. مي دابا من ورا العيد غادي نبداو واحد اون اوتر سيري ديال الدروس صافي. دونك فوالا، بقى ليا والو، بقات ليا واحد الحاجه، وهو انني نبارك لكم في العيد، عيد الاضحى. الوغ مبروك عيدكم، تعاودوا ان شاء الله وبصحه والراحه والعافيه، دوزوا ان شاء الله عيد زوين، ونتلاقاو ان شاء الله من مورا العيد. الوغ نقول لكم عيد مبارك سعيد، عقبال العام الجاي بصحه وبالف هنا، وان شاء الله نتلاقاو في الفيديو المقبل. السلام عليكم.